ما نور هذا الكون روى الظما أقمرا كنا شموسا أنجما ومضينا كي نغيث الأمما نشر الحب ونمضي قدما حلل النور بلادي فاكتسي حلل النور بلادي فاكتسي شدك الغيث إذا الغيث حما يا زمان الوصل بالأندلسي قد مضينا نبذل الخير وما نامت الأعين عند الغلس إننا مجد وعز إن لنا عائدون أمتي لا تيأسي عائدون أمتي لا تيأسي يا زمانا هل نسيت المسلمة نور هذا الكون روى الظما أقمرا كنا شموسا أنجما ومضينا كي نغيث الأمما نشر الحب ونمضي قدما حلل النور بلادي فاكتسي حلل النور بلادي فاكتسي شدك الغيث إذا الغيث حما يا زمان الوصل بالأندلس قد مضينا نبذل الخير وما نامت الأعين عند الغلس إننا مجد وعز إن لنا عائدون أمتي لا تيأسي يا زمانا هل نسيت المسلمة نور هذا الكون روى الظما أقمرا كنا شموسا أنجما ومضينا كي نغيث الأمما نشر الحب ونمضي قدما حلل النور بلادي فاكتسي حلل النور بلادي فاكتسي شدك الغيث إذا الغيث حما يا زمان الوصل بالأندلس قد مضينا نبذل الخير وما نامت الأعين عند الغلس إننا مجد وعز إن لنا يا زمانا هل نسيت المسلمة نور هذا الكون روى الظما أقمرا كنا شموسا أنجما ومضينا كي نغيث الأمما نشر الحب ونمضي قدما حلل النور بلادي فاكتسي حلل النور بلادي فاكتسي شدك الغيث إذا الغيث حما يا زمان الوصل بالأندلس قد مضينا نبذل الخير وما نامت الأعين عند الغلس إننا مجد وعز إن لنا يا زمانا هل نسيت المسلمة نور هذا الكون روى الظما أقمرا كنا شموسا أنجما ومضينا كي نغيث الأمما نشر الحب ونمضي قدما حلل النور بلادي
تكتسي حلل النور بلادي فاكتسي. شدك الغيث إذا الغيث حما يا جمال الوصل بالأندلسي، قد مضينا نبذل الخير وما نامت الأعين عند الغلسي. إننا مجد وعز، إننا عائدون أمتي لا تيأسي، عائدون أمتي لا تيأسي. يا زمانا هل نسيت المسلمة نور هذا الكون روى الظما، أقمرا كنا شموسا أنجما ومضينا كي نغيث الأمما، نشر الحب ونمضي قدما حلل النور بلادي فاكتسي، حلل النور بلادي فاكتسي. شدك الغيث إذا الغيث حما يا جمال الوصل بالأندلسي، ونمضي قدما حلل النور بلادي فاكتسي، حلل النور بلادي فاكتسي. شدك الغيث إذا الغيث حما زمانا. هل نسيت المسلمة نور هذا الكون روى الظما، قد مضينا نبذل الخير وما نامت الأعين عند الغلسي. إننا مجد وعز، إننا عائدون أمتي لا تيأسي، عائدون أمتي لا تيأسي. يا زمانا هل نسيت المسلمة نور هذا الكون روى الظما، أقمرا نشر الحب ونمضي قدما حلل النور بلادي فاكتسي، حلل النور بلادي فاكتسي. شدك الغيث إذا الغيث حما يا جمال الوصل بالأندلسي، قد مضينا نبذل الخير وما نامت الأعين عند الغلسي. إننا مجد وعز، إننا عائدون أمتي لا تيأسي، عائدون أمتي لا تيأسي. شدك الغيث إذا الغيث حما يا جمال الوصل بالأندلسي، قد مضينا نبذل الخير وما نامت الأعين عند الغلسي. إننا مجد وعز، إننا عائدون أمتي لا تيأسي، عائدون أمتي لا تيأسي. أمتي صبرا فإنا لن نغيب، لم يعد يطربنا ذاك النحيب، فالحبيب الحر نبذل الخير وما نامت الأعين عند الغلسي. إننا مجد وعز، إننا عائدون أمتي لا تيأسي، عائدون أمتي لا تيأسي. أمتي صبرا فإنا لن نغيب، لم يعد يطربنا ذاك النحيب، فالحبيب الحر يسعى للحبيب ف
فجرنا يا أمتي صار قريب. أنا أن نرجع ذا المجد السليب، عائدونا أمتي لا تيأسي، عائدونا أمتي لا تيأسي. والعلا حينا كم من قصور وجنات مزخرفة فيها الفنون جمعناها أفانينا، وكم صروح وأبراج ممردة زدنا بها الملك توطيدا وتأمينا، وكم مساجد أعلينا مآذنها فأطلعت أنجما منها معالينا، وكم جسور عقدنا من قناطرها أقواس نصر على نهر يرئينا. تلك البلاد استمدت من حضارتنا ما أبدعته وأولته أيادينا، فيها النفائس جاءت من صناعتنا ومن زراعاتنا صارت بساتينا، فأجدبت بعدنا واستوحشت دمنا أن تصبو إلينا وتبكي من تنائينا. أيام كانت قصور الملك عالية كان الفرنج إلى الغابات آوينا، وحين كنا نجر الخز أردية كانوا يسيرون في الأسواق عارينا. لقد لبسنا من الأبراد أفخرها لما جررنا ذيول العصب تزيينا، وقد ظفرنا لإدلال ذوائبنا لما حمينا المغاني من غوانينا، وقد مسحنا صنوف الطيب في لمم لما ادرعنا وأسرجنا مذاكينا. كل الجواهر في لبات نسوتنا صارت عقودا تزيد الدر تثمينا، وأكرم الخيل جالت في معاركنا وإذ خل الجو خالت في مراعينا، ترضي وقد علمت أنا فوارسها ولا تزال لنعلوها وتعلينا. زدنا السيوف مضاء من مضاربنا ومن مطاعننا زدنا القنالينا، من للكتائب أو من للمواكب أو من للمنابر إلا سادة فينا. جاءت على الملأ الأعلى قصائدنا والروم قد أخذوا عنا قوافينا، لم يعرفوا العلم إلا من مدارسنا ولا الفروسة إلا من مجارينا. أعلى الممالك داستها جحافلنا وسرحت خيلنا فيها سراحينا، تلك الجياد بأبطال الوغى قطعت جبال برنة وانقضت شواهينا، في أرض إفرنسة القصوى لها أثر قد زاده الدهر إيضاحا وتبيينا. داست حوافرها ثلجا كما واطئت رملا وخاضت عبابا في مغازينا، الشمس ما أشرقت من علو مطلعها إلا رأتنا إلى الأوطار سعينا. كسرى وقيصر قد فرت جيوشنا
وحوشهما للمرزبان وللبطريق شاكينا، حيث العمامات بالتجان مزرية من يوم يرموك حتى يوم حطينا، وللعروش طواف بالسرير إذا قام الخليفة يعطي الناس تأمينا. بعد الخلافات ضاعت أرض أندلس وما وقى العرب الدنيا ولا الدينا، الملك أصبح دعوى في طوائفهم واستمسكوا بعرى اللذات غاوينا، وكل طائفة قد بايعت ملكا لم يلف من غارة الأسبان تحصينا. وهكذا يفقد السلطان هيبته إن أكثر القوم بالفوضى السلاطين، والرأي والبأس عند الناس ما ائتلفوا، لكن إذا اختلفوا صاروا مجانين. تقلص الظل عن جنات أندلس وحطم السيف ملك المستنيمين، فما المنازل بالباقين آهلة ولا المساجد فيها للمصلين. لن ترجعن لنا يا عهد قرطبة، فكيف نبكي وقد جفت مآقينا. ذبلت زهرا ومن رياك نشوتنا، وإن ذكراك في البلوى تسلينا. ما كان أعظمها للملك عاصمة، وكان أكثرها للعلم تلقينا. لم يبق منها ومن ملك ومن خول إلا رسوم وأطياف تباكينا، والدهر ما زال في آثار نعمتها يروي حديثا له تبكي أعادينا. أين الملوك بنو مروان ساستها، يضحون قاضين أو يمسون غازينا؟ وأين أبناء عباد ورونقهم وهم أواخر نور في دياجينا؟ يا أيها المسجد العاني بقرطبة، هل لا تذكرك الأجراس تأذينا؟ كان الخليفة يمشي بين أعمدة كأنه الليث يمضي في عفرينا، إن مال مالت به الغبراء واجفة أو قال قالت له العلياء آمينا. يا سائحا أصبحت حجا قيافته، قف بالطلول وسلها عن ملاهينا. بعد النعيم قصور الملك دارسة، وأهلها أصبحوا عنها بعيدين. فلا جمال تروق العين بهجته، ولا عبير مع الأرواح يأتينا. صارت طلولا ولكن التي بقيت تزداد بالذكر بعد الحسن تحسينا. تلك القصور من الزهراء طامسة، وبالتذكر نبنيها فتبنينا. على الممالك منها أشرفت شرفا، والملك يعشق تشيدا وتزيينا. وعبد رحمنها يلهو بزخرفها، والفن يعشق تشيدا وتزيينا. كانت حقيقة سلطان ومقدرة، فأصبحت في البلا وهما وتخمينا. عمائم العرب الأمجاد ما برحت، على المطارف بالتمثيل تصبينا. وفي المحاريب أشباح تلوح لنا، وفي المنابر أصوات تنادينا. يا برق طالع قصورا أهلها رحلوا، وحي أجداث أبطال منيخينا. أهكذا كانت الحمراء موحشة إذ كنت
ترموق أفواج المغنين. وللبرود حفيف فوق مرمرها، وقد تضوع منها مسك دارينا. ويا غمام افتقد جنات مرسية، وروّ من زهرها وردا ونسرينا. وأمطر النخل والزيتون غادية، والتوت والكرم والرمان والتينا. أوصيك خيرا بأشجار مفعة، ومن براقيلهم نلقى طواحينا. فلو فطنا لقابلنا قذائفهم بمثلها، وامتنعنا في صياصينا. واشتد عسكرنا يحمي منازلنا، وارتد أسطولنا يحمي شواطينا. إذا لكانوا على بأس ملائكة، وما أتونا على ضعف شياطينا. فنحن في أرضنا أسرى بلا أمل، والدار كالسجن والجلاد والينا. شادوا القلاع وشدوا من مدافعهم، ما يملأ الأرض نيرانا ليفنينا. بعد اعتداء وتدمير ومجزرة، قالوا أمانا فكونوا مستكينين. وكم يقولون إن ناصبون لكم ميزان عدل، ولم توفوا الموازين. تحكموا مثل ما شاءت مطامعهم، وصيروا بيننا التهويل تهوينا. فلا تغرن بالأمال أنفسنا، وللفرنسيس جوس في نواحينا. أرينا لا يعرفون التراضي في هوادتنا، ولا سلاح بها يخشى تقاضينا. إن لم تكن حكمة من علم حاضرنا، أما لنا عبرة من جهل ماضينا. إنا نعيش كما عاشت أوائلنا، ولا نريد من الأعلاج تمدينا. إن قدموا المن والسلوى على ضرع، نختر على العز زقما وغسلينا. يا مغربيات يا ذن العلج، واستبقي أخا عرب من ولد عمك يهوى الحور والعينا. يا نعم أندلسيا كان جدك في عهد النعيم، وهذا العهد يشقينا. خذي دموعي وأعطيني دموع أسى، طال التأسي وما أجدى تأسينا. ذكر السعادات أبكانا وأرقنا، ما كنت لولا الهوى أبكي وتبكينا. بكى ابن زيدون حيث النون أنته، ولم يزل شعره يبكي المصابين. كم شاقني وتصباني وأطربني، إن كنت ورقاء في غنونية فيها شكاوينا. ولادة استنزفت أسماع عواطفه، فخلد الحب إنشادا وتدوينا. تلك الأميرات أعطته ظرافتها، فأخرج الشعر تنغيما وتحنينا. يا بنت عمي وفي القربى لنا وطر، صوني المحيا وإن زرناك حيينا. ليل الأسى طال حتى خلت أنجمه، بقية الصبح تبدو من دياجينا. نشتاق فجرا من النعمى، وأخرج
وظالمنا يقول إنا ضياء الفجر يؤذينا فلنطلعنا إذا صبح القلوب على ليل الخطوب وهذا النور يكفينا أما كفانا بفقد الملك نائبة حتى أتانا علوج الروم عادينا عدا علينا العدا في بر عدواتنا وقد رضيناه منفا في عوادينا فيه الفرنسيس من فكت مدافعهم تمزق العرب العزل المروعين فوسط مراكش الكبرى لقائدهم دست وقد شردوا عنها السلاطين وفي الجزائر ما يبكي العيون دما على أماجد خروا مستميتين وفي طرابلس الغرب استجد لنا وجد قديم وقد ضاعت أمانينا وهذه تونس الخضراء باكية ترثي بنيها المطاعم المطاعين من الفرنسيس بلوان ونكبتنا فهل يظلون فينا مستبدين صهب العثانين مع زرق العيون بدت شؤما به حادثان الدهر يرمينا فلا رأينا من الأحداث زرقتها ولا شهدنا من الصهب العثانين وطول لهفي على قوم منازلهم تأوي العلوج ثقالا مستخفين قد كافحوا ما استطاعوا دون حرماتها ثم استكانوا على ضيم مطيعين لا يملكون دفاعا في خصاصتهم وينصرون الفرنسيس الملاعين أعداؤهم قطعوا أوطانهم إربا فأصبحوا مثل أنعام مسوقين هذا لعمري لسخط الله أو غضب من النبي على سهين لاهينا من ذا يصدق أن التائهين ثبا كانوا جيوشا ترى الدنيا ميادينا مشوا على ناعم أو ناضر زمنا واليوم يمشون في الصحراء حافينا لطارق يطرق الأعلاج من كثب وإن دعونا فلا موسى يلبينا بالقهر قد أخذوا مسكا وغالية ومنهما عوضون الوحل والطينا وأدركوا ثأرهم في شن غارتهم لما أتونا لصوصا مستبيحين
أنا جرح الزمان، أنا
سيدنا سارنا في منظر برفق قال لنا ليس هنالك ما يخيف نحن الخير بطبعنا لا نرضى ظلم الضعيف لا يحيا بيننا إلا الإنسان الشريف مرة في حينا سارنا في منظر برفق قال لنا ليس هنالك ما يخيف نحن الخير بطبعنا لا نرضى ظلم الضعيف لا يحيا بيننا إلا الإنسان الشريف بابا رفي ذكي النبي فاضلة بالمحبة بالأمل نسمو ننتصر على المصاعب بالعمل بادروا دوما إلى الاعتذار عن الزلل لا ترفضوا خجلا ضحكنا قلنا أجل بالأخلاق الفاضلة بالمحبة بالأمل نسمو ننتصر على المصاعب بالعمل بادروا دوما إلى الاعتذار عن الزمن لا ترفضوا خجلا ضحكنا قلنا أجل بابا رفي ذكي النبي وعالم الأطفال عالم جميل عالم الأطفال عالم جميل متابعي قناتي الأعزاء سلام الله عليكم نهار نهار نعمل نملك الخيار وخيارنا الأمل وتهدينا الحياة أضواء في آخر النفق تدعونا كي ننسى ألمًا عشنا نستسلم لكن لا ما دمنا أحياء نرزق ما دام الأمل طريقًا فسنحيا يعرف كيف يشابه الأيام روميو صديقي علمنا معنى الوفاء علمنا ألا نخشى الآلام روميو صديقي يحفظ عهد الأصدقاء يعرف كيف يشابه الأيام روميو صديقي علمنا معنى الوفاء علمنا ألا نخشى الآلام شاهدتم ببنك البراري يأكل أخا هل شاهدتم يوما كلبا عض يدا ترعى هل شاهدتم فيلا يكذب يكذب يشهد فورا ينكر حقا يمشي سرا يمشي مغرورا بأداء سيمبا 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 قادم سيمبا جاء سيمبا عند التل بين قطعان الضباها سيمبا قادم سيمبا جاء سيمبا عند التل بين قطعان الضباها هل شاهدتم ببنك البراري يأكل أخا هل شاهدتم يوما كلبا عض يدا ترعى هل شاهدتم فيلا يكذب يكذب يشهد فورا ينكر حقا يمشي كرا يمشي مغرورا بأداء سيمبا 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 قادم سيمبا جاء
شبع عند التالي بين قطعان الضغاها في البقال في المجال شبع عند التالي بين قطعان الضغاها في البقال في المجال شبع عند التالي بين قطعان